السلام عليكم مشاهدين، كي بخير؟ اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. كي دايرين مع الوقت؟ مبروك هاد الجمعة ان شاء الله تدخل عليكم الصحة والهنا وراحة البال. غنشارك معكم كسكسو. شحال هادي ما درت كسكسو معاكم. كي دايرين؟ اش كتعاودوا؟ بخير مع الصحيحه. دابا هاد الخضر ديال كسكسو هاد ما كتكونش مزيانه ديال الصيف، بحال هادي ما شو اللفت معرق، اللفت محفور. هذا ما كاينش خضرة كاع ديال كسكسو في السوق، سبحان الله العظيم. الحال سخون اليوم، والله ما قادين نديرو كسكسو، ولكن نهار الجمعة ما درنا كسكسو بحال ما درنا والو. كاين اللي كيدير نهار الجمعة كسكسو، كاين اللي ما كيديروش، كاين اللي عاوتاني كيكون عا بوحدو، يكون عندهم ماين الدار غايبين كيجيو حتى العشية، مقدرش يديرو بالنهار. كيكسو النهار احسن من الليل. انا راك تعيان في واحد الريح، والله قتلني معاه، ما عمرك شي الصيف والرواح. كيديروا مع السفر، كيديروا مع شي صهد. ايوا الحمد لله. مرة كتعدي بنتي هنا ومشات قالت لي ماما فاس راه شعله فيه العافية، مشات البارح قالت لي شعله فيه العافية. ولفت هنا مع كاين هنا الحارة شوية متعادله، ما كيكونش الصيف بزاف بحال عندهم هما. حنا عندنا شوية القضية شوية مرخفه، مرة الناس كتكنس ما قدوش يطلعوها. الحمد لله كلشي. الربيع أميمة الربيع، بس باش حيد ديك الروينه دغيان كما نحيديهم وداكشي. واحد الحاجة طاحت ليا هنا. حطي هنا، حطي. شوفوا هانتوما هذا الربيع، شوفوا شحال هذا، راه 50 ريال انت عباد الله. جوج قالت ب25، قبطه ب25، فيها كذبه دير لك الصوم مرقه صافي. واللي بغا يدير الحوت ويدير يعمرو، كرافز ديال 50 40. ايوا الحمد لله على كل شيء. وينا بحال عايشين في اوروبا حنا الصراحة، شي غالي الله يستر. اللي ما عندوش الله يوجد ليه. انا باقا ما خرجتش البلاصة، ما وضعتوش خدمة مزيره والله ما خرجت البلاصة. نهار درت القناة وانا كندور عا بجناب الدار، عا في البحر، في الطبيعة، ما خرجت البلاصة والله. نخرجوا عا جيت الشمال نشوف الدنيا، الساعة باقا الوقت ما ساعدتناش. واللي مريض الله يشافيه على خير، واللي دافع شي خدمة الله يسهل عليه، واللي ما مجوش الله يجيب شي ولد الناس ولا بنت الناس. ايوا هادشي اللي كاين. ولا ما يصلاش الله يهديه يصلي، ما عندهم حتى حاجة. واخا نجيو بالليل والنهار راه غادي نمشيو بحالنا، حتى واحد ما بارك فيها. اللي ما يصليش يصلي. نعرض عليكم صليو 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 باش تقابل الله سبحانه وتعالى. ضروري من بنكش يتحاسب، ولكن ما كنتش كتصلي راه حاجة اخرى. ايوا الحمد لله. ديروا like وديروا partage وديروا كومونتيرات، ما كديروا كاع كومونتيرات ما عرفت علاش، واش ما عاجبينكمش ولا ما فهمش. قليل اللي كانوا الناس كلشي كيتفرجوا، عندي المشاهدة مزيان ولكن ما كاينش كومونتيرات. ديروا j'aime، ديروا partage، ديروا كملوا الفيديو حتى الاخر، كتفرجوا حتى النص وكتخرجوا. الله يجازيكم بخير الا جات على خاطركم. ما كان امر حتى واحد، اللي بغى على حبه خاطره. نعم، المتابعين تابعيني، يديروا متابعه وديروا صيفطوا commentaire. ما كيصيفطوش كاع، قلال commentaire ات، كيتفرجوا commentaire. ما عرفت علاش، واش غيخسروا شي حاجه؟ ما عرفت. والله يهدينا ويهدي المسلمين كاملين. حنا معاونين مع بعضياتنا وصافي. حنا كنديرو داكشي اللي علينا وانتم ديروا داكشي اللي عليكم وصافي. الله يجزيكم بخير. فضلا ليس امرا، هادشي اللي كنبغيو صافي. هاد القناة هذا زعما صدفه، والله ما كديرها انا شحال وانا غنديرها قلت الله سندير هاد القناة اللي ليها نديرو فيها الطياب ونديرو فيها الخروج. حنا مع الوقت ساعتنا الوقت نخرجو نصورو شي فيديوهات برا، ما ساعتناش حنا في الدار، ما ندخلوش على الناس. داكشي اللي كاين معنا كنشاركوه معاهم. هادشي اللي كاين. حنا معاونين مع بعضياتنا المسلمين، تيحل الله. الله يدير شي حل لفلسطين، خوتنا مساكن عايشين في واحد الازمة واعرة. الحمد لله كلشي كاين، حنا قرناها الغلاء، ماشي هما مساكن ديما كيتفرقعوا بالقنابل والجوع مساكن، والدراري كيموتوا صغار. الله يعمر ربي يدير مشيت قلتها الخير. داكشي ديال الحرب راه كاين عند الله شي حاجة عندهم. الحرب ماشي هكا، كتكون شي حكمه تماك عند الله سبحانه وتعالى. والله بغى يوقف الحرب ووقفه، ولكن كاين شي حكمه تماك. الله اللي كيعرف اش كيدير في الاملاك ديالو، في العبد ديالو. والله غتخفى عليه شي خافية يوقف الحرب، ولكن لا، كاين حكمه تماك عند الله. الله يشوف من حالهم وصافي. الله يهدي ولادنا اللي كيمشيو يحرقوا لاسبانيا، خلوا والديهم ساكن عيركب ويزيد يدير عاد 100 درهم ولا 4000، يمشي ما عرفاش تقدو ولا ما تقدوش، يمشي يخلي مو مسكينه. وين واحد المرا مسكينه كانت معايا كدير طراويط، عيط لها قال لها ولد سكران مشى، خلي المرا يلاه والده مسكينه، الله عندها شهر يلا وخدام قالتك مزيان، ما عرفت كيدير رجليه، والله الا خدام قالتك مزيان، مو مرتو وولادو، وخليتي المرا نافسه ومشيتي. ايوا ها هما دابا ردوهم. شنو هاد المشكل؟ الا عيط لها والبعد قالت لك راه رجع، ومالك على حالك خليتي والدك كتفقصوا المراة نافسه مسكينه كتبكي لما نخليها الدراري. واش هاد الحال؟ واش اللهم عسل بلادك ولا عسل بلادات الناس. ما كاينش بحال المغرب، المغرب فيه الخير، فيه كلشي تبارك الله، فيه كلشي، الحوت، البهايم، الغنم، البقر، كلشي كاين، كلشي كاين. يعني بنادم كيبغي يحرق، كيدي ديك، كيجي شي واحد داير طوموبيل ويجي كيتفركس عليه الكره مسكين، هو مدوز زوين تما، عاد كيجيب ديك الطوموبيل، عاد كيدخل بها هو. شنو تحبوا تا هو كيجيب ديك الطوموبيل هكاك، والله حتى كيضرب الكرفي. يكونوا مساكن يسرحوا، يكونوا يخدموا راه حياتهم. ودابا نتوما كيجيو كتسحبوا داكشي محطوط، هادشي لبرا غتلقى كلشي محطوط. لا والله نصارى كيبغوا، نصارى ما كياكل حتى واحد، وكيبغوا الخدمة تكون في الوقت، نوض في الوقت منضبطين. ولكن هادي البيعة والشريات غادي حارق انت سبتة عامرة بنادم وتصوي العيالات غادي نتوما حارقين. بحال ديك المرة اللي تلقى الراجل خلات الراجل مشات، ما كاين حالتك. وبعدا راه ما دايرش هذاك الحريق، واخا غتحرق واخا غتمشي صيفط لها ما دايرش ليها، خصو يكون عندها الرفيق. فين هو الرفيق؟ خلاتو في المغرب، مشات هي راسها. الدنيا لا ديال لا راجل لا، ما نحرقش اختي، ما نحرقش. كنت مع راجل واخا حرقت، كان معايا ولدي واخا حرقت، نخرج بوحدي لا، راه ما دايزاش. ايش في الدين، في الاسلام، وما راه ايوا الله يهدينا، الله يهدينا وصافي. هادشي اللي غنقول، الله يهدينا. نغسلو هاد الدجاج باش كاع ما قطع الدجاج، خلاه غليظ، بقى شي موس على النار. كنحملش هاد الشحمه ديال الدجاج، انا هي عدوتي. كاين اللي كيبغيو، وانا راه ما كنحملهاش، سبحان الله العظيم ما كنحملهاش. ماشي بحال ديال البقري والغنم، عزيزه عليا. نبقاو ديروا ليه هذاك الحامض والملح كيجي واعر. عندي دابا الحامض والملحه. حامض سبحان الله ناشف، تجيب كيلو ولا 2 كيلو فيه وغالي، هما سبحان الله ناشف. غسلتها مزيان وقرطته، نخليه مرقد في الملح والحامض، وشوية غادي نغسلو وندير منه في كسكسو. هنا ها هي الملحة دابت. هادي السكينجبير ديالو كندير على الملح والحامض، السكينجبير كيعطي واحد مذاق زوين للدجاج. سبحان الله العظيم الدجاج تبدل، مبقاش كي كان الدجاج ولا مزفر، واخا تغسليه بالحامض واخا تغسليه بشي حاجة جبديه تبغي ديريه عا كيطلق، كتولي فيه واحد الريحة ما عرفت سبحان الله العظيم كي دايرة زفره. البيض مبقاش هو هذاك، البيض حتى هو لاباس، انا ما كناكلش دابا البيض. نديرو الكيكه، الكيكه خصني ندير فيها خل وندير فيها الحامض والليمون باش ما تجيش ديك الريحة ديال البيض. ما عرفتش سبحان الله العظيم دابا شي 4 شهور والدجاج ماشي هو هذاك فيه حتى. دابا غنخليه هنا. البصله انا واخا الحال سخون الدراري ما يبغوش نهار الجمعة ما يكون كسكسو، راه بنادم هادشي تقلب. دابا غادي ندير. دابا غنخرجو شوية نرمو عليه الخضرة واحد شويه. انا رميت الخضره. والله خير. شوية بصيرة. بسم الله الرحمن الرحيم. سوسي نزيد فيه شي حاجة. كنعاودو البصيار ديما كنعاودو البصيار، كنفتلو. كاين اللي كيبغي يفتلو وكاين اللي ما كيبغيش يفتلو. غندير شوية الزيت. كتعاودي الزيت ما كيلصقش، كيجي مطلوق عندي شي بحال مفتول. شحال سخون يا خوتي. دابا غندير ماتشا، ها هي محيده هذاك ديالها ديرها هنا. غادي كاين اللي ما كيبغيش فلفله في المرقه طايبه كيدير فلفله حارة هنا وفلفله حارة هنا، وكيجبد يديرها في الطبيصيل، وكاين اللي كيديرها في المرقه. دابا هادي ملي ان شاء الله طيب غنطحنها. ما طيب ها. دابا نخليه يبرد ونعاودو شوية الماء بارد عاد نرميه صافي ونسقي ان شاء الله. هو دابا شرب، درت الماء سخون طيب وعاودت بشوية الماء بارد. دابا ديال الاخرى، ديال التفوره الاخرى ان شاء الله نصب. جيت عند كبيرة. واش جيت كاين شي غدا؟ ها هو موجود. صليتي وجيت مزيان.